السلام عليكم. اهلا بيكم في اول حلقه من حلقات برنامج هاري على الفاضي. بامر الله تكون حلقه قويه وتكون حلقه خفيفه على قلوبكم ونطلع في الاخر منها كلنا مستفيدين. نقول بسم الله ونبدا مع أول حلقة. حلقة النهاردة اخترنا الموضوع بتاعها اللي هنتكلم عليه إنه يكون التميز. ناس كتير قوي نفسها توصل للتميز، ناس كتير جدا نفسها تكون متميزة. طيب إزاي نبقى متميزين في المجال بتاعنا ده وفي هوايتنا الجميلة دي، وازاي نقدر نوصل ان احنا في يوم من الايام اللي يتقال عندنا كده البني ادم ده او فلان الفلاني ده متميز. طبعا عشان نعمل كده لازم من الاول نكون فاهمين احنا بنتكلم عن ايه، اللي هو بمنتهى البساطة كده يعني ايه تميز. ما هو التميز؟ التميز ليه تعريف انا عن نفسي معرفتش احفظه ومعرفتش ان انا اقوله من غير ما اكتبه، فهستأذنكم كده ان انا هقرا لكم تعريف التميز. اسمع بقى يا معلم وشوف الكلام الجميل. التميز هو القدرة على الانفراد والتفوق في مجال معين أو في أداء مهمة محددة. يعتبر التميز هو إظهار الاستثنائية والتفوق في عمل ما أو في فاعلية ما. التميز يتطلب رؤية واضحة وأهداف واضحة وإصرار على التطوير والاستمرار في التعلم وتطبيق الأفضليات في تحقيق النجاح. كأننا هنقطم المرار قطم ده بإنه هيبقى يونايتد كلور في بيلتون. كلام جامد أوي. طب ما تيجوا نفهم الكلام المكلكع ده بطريقة بسيطة وسهلة. التميز ببساطة إنك أنت تعمل حاجة بطريقة كويسة ومختلفة وفيها جديد، بس كده. الله أكبر عليك! إيه الحلاوة دي؟ إيه الحلاوة دي؟ مش واضحة؟ ماشي، نبسطها أكتر. في شوية قوانين كده وقواعد عشان البني آدم يكون متميز. طيب زي إيه؟ قالك يا سيدي مش معنى إنك أنت تكون متميز إنك تكون شغال بطولك فرداني. لا، مش شرط. انت ممكن تكون متميز وانت شغال لوحدك، وممكن تكون متميز وانت موجود في مجموعة،
طيب هنا التميز ليه شكل، وهنا التميز ليه شكل تاني. لما بتكون لوحدك انت بتكون متميز في اللي تقدر تعمله او في الاطار اللي انت فيه. طيب لما بتكون في مجموعة انت متميز في الجزء اللي انت مسؤول عنه. الفرق بين الاتنين ان حضرتك شغال لوحدك فانت بتعمل جزء، بس الجزء ده بالنسبة لك هو الكل. لما بكون شغال مع مجموعة او عضو من اعضاء مجموعة فحضرتك متميز في ملعبك. بمعنى اصح كل واحد في المجموعة ليه دور مختلف عن التاني. دورك انت بيكون متميز فيه، حاجة كده شبه فريق الكورة. المهاجم ممكن يكون متميز بس محتاج وسط ملعب عشان يوصله الكورة يحطها جون، فبالتالي الافضل ان وسط الملعب يكون متميز. طيب وسط الملعب عشان يلعب براحته ويطلع التميز اللي عنده محتاج دفاع ورا منه يكون صلب، يعني برضه يكون متميز. طيب الدفاع المتميز دوت عشان يقف ويسد ويبقى عارف ان هو طالع، لو ما قدرش ينفذ فيه بعد منه واحد متميز اللي هو الجون، اصبح كده دي المجموعة. المجموعة لما كل واحد فيها هيكون متميز في اللي هو بيعمله وفي اللي هو مطلوب منه، تقدر تقول ان دي مجموعة ناجحة هتكسب الماتش. ده شغل المتميز في المجموعة. المتميز الفرداني هو المتميز في الجزء بتاعه بس. يعني انت تقدر تكون متميز وانت فرداني، وتقدر تكون متميز وانت في مجموعة. هنا او هنا انت تقدر تكون متميز. الفكرة بس كلها في حاجة واحدة، ان انت تكون متجدد، ان انت تكون بتفكر بطريقة جديدة. ما تحاولش تقول انا وصلت. الرضا مطلوب، انما ما يكونش هو السبب في انك تقف مكانك. اللي بيدور على التميز دايما بيدور على الجديد، دايما بيفكر في ايه اللي جاي، دايما بيبقى عنده خطوات عايز يعملها. لازم يكون عارف هو عايز ايه، لازم يكون عارف هيوصله ازاي. لازم برضو يكون عنده اصرار وعزيمة ان هو يوصل للكلام ده، مش انه عايزه خلاص، مش انه يعني يتحرك بعشوائية. لا، عمرك ما هتكون متميز الا لما تكون عارف انت عايز ايه وهتوصله ازاي وهتعمله ازاي. لو عملت كده هتكون متميز، وهيبقى الموضوع ببساطة انت متميز. طيب فكرة انك انت تتعلم، انت لازم يكون عندك القدرة على التعلم. يعني ما تبقاش رافض فكرة انك تتعلم. وارد انك تتعلم من حد اصغر منك، ده مش عيب. وارد ان انت تتعلم من حد اكبر منك، ده الطبيعي. انما مهما تتعلم ومهما عرفت، اوعى تفتكر انك بقيت معلم، اوعى. بص بقى يا معلم، من دلوقتي هقولك على 10 خطوات. ال10 خطوات دول لو عملتهم وعشت بيهم وخليتهم هم طريقتك في الحياة، مما لا شك فيه هتكون متميز، ومتميز قوي كمان. بيقولك بقى يا سيدي، اول خطوة في انك تكون متميز هي انك تكتشف نفسك. كل واحد قوة روحية، لما يكون عنده إرادة تطلع. طيب اكتشف نفسي ازاي؟ الموضوع ببساطة ان انت ممكن تكون صاحب فكر مميز، ووارد ان انت تكون صاحب موهبة مميزة، ووارد برضو ان الموهبة دي ما يكونش في حد بيعملها كتير. طيب اعمل ده ازاي او اعرف ده ازاي؟ اقعد مع نفسك، فنط اللي جواك
شوف ايه اكتر حاجة انت بتعملها وشايفها سهلة، ايه اكتر حاجة الناس بتقولك انت مميز فيها، واشتغل عليها. موهبتك، افكارك ليها اتجاه، وارد ان انت تكون موهوب في خط معين، اشتغل عليه، اقرا عنه، افهم عنه، جود، ابتكر. دي موهبتك ودي افكارك. الموهبة والفكرة متجددة دايما، بس متجددة عند اللي بيجدد، عند اللي هو عايز يعمل حاجة جديدة. مش هقولك فكر بره الصندوق، ولا هقولك اطلع من الصندوق، ولا هقولك افتح الصندوق، ماليش علاقة بالصندوق. انا عايزك انت نفسك تدور جوه نفسك على فكرك، على موهبتك، وتجددها. دي اول خطوة في انك تكون متميز. الخطوة التانية في انك تكون متميز، انك تستثمر في نفسك. يعني ايه الاستثمار في نفسك؟ يعني هل انا مثلا اقدر ان انا اعمل مشروع في نفسي؟ تقدر، وتقدر ان انت تعمل مشروع ناجح كمان. طيب استثمر نفسي ازاي؟ كل واحد فينا عنده مهارات، كل واحد فينا بيمتلك لحاجات مش موجودة عند التاني. وليكن على سبيل المثال، في واحد بيعرف يلعب كورة، في واحد بيعرف يعوم، في واحد بيعرف يلعب كرة سلة، في واحد بيعرف يلعب تنس، في واحد بيعرف يرسم، في واحد بيعرف يغني. دي مهارات. المهارات دي مش كفاية بس انها تكون موجودة، لا، انت لازم تشتغل عليها وتطورها. لازم يبقى في استثمار. استثمار بمعنى انك لما تعمل الحاجة ترجع لك وعليها فوائد. الفوائد هنا ايه؟ في طريقك للتميز. الفوائد هنا في استثمارك لنفسك، ان الخبرة تزيد، ان الموهبة تزيد، انك توصل لمنطقة ما كنتش بتوصل لها قبل كده. فانت بالطريقة دي بتشتغل على نفسك، بالطريقة دي بتستثمر في نفسك، بالطريقة دي هتكون متميز مع الوقت. تالت خطوة بقى يا سيدي في انك تكون متميز. هي صعبة حبتين، انما مش على كل الناس. اللي في يوم من الايام هيكون متميز، الخطوة دي مش صعبة عليه خالص. مطلوب من حضرتك انك تكون مبدع. مبدع دي يعني انك دايما بتحاول تفكر في حاجة محدش فكر فيها قبل منك. زي الناس كده اللي اخترعت اختراعات ما كانتش موجودة، زي اللي اخترع الطيارة، ده مبدع، فكر في حتة محدش فكر فيها غيره. زي اللي اخترع العربية، زي اللي اخترع الغواصة. الناس دي فكرت في حتة محدش فكر فيها غيرهم. ده الإبداع. مش مطلوب من حضرتك انك تخترع لنا حاجة شبه الطيارة، ولا مطلوب من حضرتك انك تخترع لنا حاجة نغطس بيها، احنا غطسانين لوحدينا. كل اللي مطلوب من حضرتك انك تفكر في حاجة تكون موجودة بس بطريقة مختلفة. لو بتحب الدعاية فكر في دعاية مختلفة. لو بتحب التجارة فكر انك تتاجر بطريقة مختلفة. لو بتحب التسويق سوق بطريقة مختلفة. لو بتحب اي حاجة فكر فيها بطريقة مختلفة. في مجال الطيور، في هوايتنا دي موجودة وتقدر ان انت تستخدمها. تقدر تفكر في مكان محدش غيرك فكر فيه. صدقني سهلة اوي. مش هقولك امثلة عشان مبقاش بقولك تعمل ايه، لا، انا بس بلفت نظرك ان في منطقة الهواية في مناطق كتير اوي الناس ما فكرتش فيها. فكر فيها، حاول تطور،
حاول ان انت تكون صاحب تجربة جديدة. هتتعب شوية، هتتعب كتير، انما في الاخر هتنجح وهتكون اول واحد. على طول بقول الجملة دي، دايما في اول واحد في كل حاجة. خليك انت اول واحد في حاجة، حاول. رابع خطوة بقى يا سيدي في طريق التميز. رابع خطوة انك تكون قائد. انا القائد وليا وجهة نظر، ربنا يلطف على الماتش. قائد بقى دي يعني ايه؟ قائد دي يعني انت لازم تشتغل على مهاراتك القيادية. لازم تكون من الناس اللي عندها القدرة على التحفيز وتنشيط المحيطين بيها. خليك دايما قدوة، ودايما تكون مشارك للناس في كل حاجة. شارك الناس في تنفيذ أفكارها. تنفيذ أفكارها هي، مش أفكارك أنت. لما تشارك الناس في تنفيذ الفكرة اللي طالعة من دماغهم، انت في اللحظة دي قائد. انت اديت الجزء اللي بتمتلكه من الخبرة لغيرك عشان ينفذ فكرته هو. فكرة القائد يعني فيها شوية مشاكل كده، لأن ناس كتير بتفهمها غلط. القائد هو اللي بيشتغل بإيده. يعني لو احنا مجموعة ولينا قائد، فده أول واحد بينط ويشتغل بإيده في اللي احنا عايزين نعمله. أول واحد بينفذ. مش هو اللي بيوزع الأدوار. يعني مش شغلة القائد إنه يوزع الأدوار بين الناس. لو حابب تعرف مين هو اللي بيوزع الأدوار، أو مين هو اللي شغلته إنه يوزع الأدوار، أو حابب تعرف اسمه إيه، بلاش أقول لك على اسمه. بس حابب إن أنا أعرفك بس نقطة بسيطة، إن في أي كيان أو في أي مجتمع أو في أي تجمع، اللي بيوزع الأدوار ده هو أضعف واحد. بمعنى هو أضعف إمكانيات. القائد مش دوره إنه يوزع الأدوار، مش دوره إنه يألف السيناريو، ولا دوره إنه يخرجه. يعني مش لازم العمل اللي يتم تلاقي كده إخراج فلان الفلاني أو تحت قيادة فلان الفلاني أو برعاية فلان الفلاني. ده مش القائد. القائد هو أكتر واحد بيتعب، هو أكتر واحد بيشد اللي معاه لفوق، يديهم نشاط، يديهم تحفيز، يديهم أمل حتى لو الدنيا صعبة، حتى لو الموضوع صعب. يحسسهم دايما إن إحنا هنوصل، يحسسهم دايما إن إحنا قدها، يحسسهم دايما إن إحنا هنعملها. ده القائد. أما اللي بنشوفه أو بنشوفهم معرفش. خامس خطوة بقى في طريق التميز، إنك تكون من الناس اللي بتهتم بالتفاصيل. ما تاخدش الموضوع كده من على الوش، لا، بص في التفاصيل وركز فيها أوي، وبالأخص أصغر التفاصيل. بيقولك أعظم الأسرار تكمن في أصغر التفاصيل. فركز في التفاصيل، لأن التفاصيل دي هي اللي بتدي لأي منتج جودة، وبتدي لأي منتج تميز. اعرف تفاصيلك، واعرف أصغر
تفاصيل جواك، واعرف تفاصيل شخصيتك بالظبط واشتغل عليها. التفصيلة اللي تزقك لقدام كبرها وطلعها من خانة تفصيلة صغيرة لتفصيلة كبيرة. طلعها من خانة حاجة مش واضحة لحاجة ظاهرة للكل. تفاصيلك انت كشخصية عبارة عن مجموعة تفاصيل. من ضمن التفاصيل دي بتحب ايه وما بتحبش ايه، ايه اللي بيضايقك وايه اللي بيبسطك، ايه اللي بيفرحك وايه اللي بيزعلك. دي تفاصيلك، اشتغل عليها، ادرسها. الوحش قلله، الحلو زوده. هتكون مميز لو قدرت ان انت تفهم تفاصيلك ايه وتشتغل عليها. سابع خطوة بقى في انك تكون متميز، العدل. سهلة؟ العدل. استخدم العدل، استخدم العدل في كل حاجة. استخدم العدل بين الناس على قد ما تقدر. طول ما انت بتستخدم العدل في رأيك، في شهادتك، في نصيحتك، في تعاملاتك مع الناس، في كلامك مع الناس، حتى في سماعك لكلامهم. يعني خلي عندك من العدل انك ما تمسكش الحديدة وتقعد تقول. اسمع اللي قدامك. الكلام اقول واسمع، عمره ما كان اقول بس. لما تكون بتستخدم العدل ده وفعلا مقتنع بيه وماشي بيه وبتنفذه على قد ما تقدر، ده بيدي انطباع عنك انك حد محترم. بيدي انطباع عنك انك تستاهل ثقة الناس. بتلاقي الناس واثقة فيك وفي كلامك، في المعلومة اللي انت بتقولها، في النصيحة اللي انت بتنصحها للي قدامك، بيبقى عنده ثقة فيك. طالما استخدمت العدل بيخليك عند الناس حاجة كبيرة، بيخليك عند الناس مقبول. وطبعا لازم تحترم كل وجهات النظر، لازم تحترم وجهات نظر الناس حتى لو من وجهة نظرك انت الشخصية انها غلط، انما هو من حقه يقول وجهة نظره. هو بيقولها ومش بيجبرك على ان انت تقتنع بيها، فلازم تحترم وجهة نظره وما تبقاش معارض ليها. وحتى ان كنت معارض، انما ما تظهرلوش ان انت معارض، ده بيفرق. ما بقولكش ايده، ما بقولكش طبله، بس ما تعرضوش. يعني اعتبر نفسك ما سمعتش حاجة. في حاجة كمان مهمة قوي من ضمن العدل او في بند العدل. لازم تحترم احتياجات الناس. ودي مش عايز اربط الفيديو بحدث حصل من فترة، بس برضو هنستخدمه. ودي حصلت قريب لما طلعنا قلنا الناس دي غلطانة انها رمت طيورها ببلاش. احترم احتياجات الناس. يعني تقدر تقول كده بالبلدي اعذر الناس. ما تبصش هو عمل ايه، يعني بص هو عمل ايه بسبب ايه، ايه اللي خلاه يعمل كده، او ايه اللي جبره على كده. واحترم ده. ما تطلعش تقول لو كان صبر ما كانش ده حالنا، ما ينفعش. ما تطلعش تقول كان فيها ايه لما يمسك نفسه شويه والدنيا تتظبط، ما ينفعش.
ما ينفعش تقول يا عم كان قضاها في الفترة ديت وما كانش رمى طيوره ومش عارف ايه، ما ينفعش. اللي ينفع انك تحط نفسك مكانه. عشان تعذره لازم تحط نفسك مكانه، عشان تحترم احتياجاته او الحاجة اللي هو كان فيها وخليته يتصرف بالطريقة دي. لازم تحط نفسك مكانه. لو حطيت نفسك مكانه صدقني هتعمل اللي هو عمله بالظبط. فاحترامنا لحاجة الناس، احترامنا لاحتياجاتهم، ده من ضمن العدل. خليك فاكر دايما ان العدل اساس الملك. حبايبنا بتوع المناطق الشعبية قالك لو عايز تبقى رئيس عامل الناس كويس. العدل. تامن خطوة في طريق التميز، مش عارف اجيبها لكم ازاي بس هي كده، انك لازم تكون اصيل. يا مرحبا. اصيل، ودي برضو مش حاجة سهلة. ليه بقى؟ لانها جهاد مع نفسك. انت بتجاهد نفسك باستمرار. لازم تكون صادق في كلامك، في تعاملاتك، عندك ضمير، ويكون عندك امانة. ما تكونش بياع كلام ولا بياع بكذا ذمة. ما ينفعش واحد معاه فلوس وانت عارف ان الراجل دوت رايقة معاه، يخش يسألك على حاجة انت عارضها للبيع تقول له 1000 جنيه، وبعدها بشوية يروح داخل لك واحد على قد حاله انت عايز تبيع تقول له 400 جنيه، وبعد كده يخش لك واحد بين البنين لا هو عالي قوي ولا هو على قد حاله تقول له 800 جنيه. ما ينفعش. انت هنا بتفقد مصداقيتك وبتخلي اغلب الناس مش عايزة تتعامل معاك. كلمتك واحدة، قلت بجنيه يبقى لو جه واحد من الكويت يشتري منك يبقى هو بجنيه، لو جه واحد من امريكا يشتري منك بجنيه. ما يجيش بتاع الكويت تقول له بالدينار، ما يجيش بتاع امريكا تقول له بالدولار، ما يجيش المصري يشتري منك تقول له بالجنيه. خلي كلمتك واحدة مع الناس. لو عملت كده مع الناس وخليتهم يصدقوا ان انت فعلا في كل الصفات اللي قلناها دي مش هتتعب. بالعكس، ده الناس نفسها هي اللي هتبقى عايز تتعامل معاك، واللي اتعامل معاك مرة عايز يتعامل معاك التانية، واللي اتعامل معاك مرتين عايز يتعامل معاك 3. وفي ناس، وده عن تجربة، هتبقى مش عايزة تتعامل الا معاك انت، هتبقى مش عايزة تجيب حاجتها الا من عندك انت. حتى لو ما عندكش هيستناك، حتى لو ما عرفتش تقابله هيستناك، حتى لو ظروفك مش سامحة ان هو ياخد الحاجة منك هيستناك، لانه مرتاح معك، مرتاح في التعامل معاك. اوصل لدي، هيبقى في خطوة حلوة قوي انت خدتها في طريقك للتميز. برضو نقطة مهمة في نقطة انك تكون اصيل دي وانك تكون صادق. اوعى تفتكر انك تقدر تمثل دور الصادق، او ان انت تمثل صاحب الكلمة الواحدة، او ان انت تمثل دور اللي بيلتزم بوعوده. مش هينفع صدقني. الوقت كفيل انه يبينك، والوقت كفيل انه يظهرك كذاب. وقت ما هتظهر انك كذاب اوعى تفتكر ساعتها انك انت هتنزل من نظر الناس. لا، انت مش هتبقى متشاف اصلا للناس، هتختفي، هتتردم، هتلاقي سيرة مش كويسة، وهتلاقي سمعة مش حلوة، وهتلاقي العودة صعبة، هتلاقي رجوعك بين الناس
صعب. محدش هيأمن لك، محدش هيبقى حابب يشوفك، محدش هيبقى حابب يتعامل معاك. ما تمثلش انك انت صاحب كلمة، وما تمثلش ان انت راجل صادق، وما تمثلش ان انت لا غبار عليك. لا، اللي اسهل من انك تمثلها انك تعيشها بجد، انك تخليها حياتك، انها تكون القواعد بتاعتك. صدقني دي خطوة مهمة جدا جدا في طريق التميز، وفي طريق انك انت في يوم من الايام تكون من الصفوة. خطوة رقم 9 في طريق التميز. خطوة رقم 9 دي مهمة قوي، انك انت تكون قادر تتعلم. طيب هتعلم من مين؟ هتعلم من اللي حواليك. مين هم اللي حواليك؟ تقدر تتعلم من زمايلك في الشغل، تقدر تتعلم من جيرانك في العمارة، تقدر تتعلم من جيرانك في المنطقة، تقدر تتعلم من الناس اللي في الميكروباص لو راكب مشوار طويل. يعني لو راكب من اكتوبر مثلا للملك المسافة كبيرة، هيحصل 3-4 مواقف في الميكروباص وانت راكب كده، حاول تتعلم منهم. اتعلم حاجة شفتها بتتعمل قدامك وعجبتك، حابب ان انت تعرف هي اتعملت ازاي. اسأل، ما تتكسفش. هتتكسف مش هتتعلم، فبلاش تتكسف واسأل وجرب بايدك واعمل. هتطلع مرة وحشة، هتطلع المرة اللي بعدها احلى، لحد ما هتوصل انك بتعرف تعمل. الكلام ده لو أكلة عجبتك في الشارع، اسأل اللي عملها بيعملها ازاي. ما بقولكش روح اسأل الطيارة بتتعمل ازاي، بسطها. كل حاجة في حياتنا في منها البسيط وفي منها الصعب، وانت وامكانياتك. في هوايتنا نفس الكلام، في البسيط وفي الصعب، وبرضه انت وامكانياتك. المهم انك تتعلم ببساطة. يعني دور على الملهمين في حياتك. دور على الناس اللي قعدتك معاهم تطلعك في الاخر بمعلومة. ما تقعدش مع الناس الفاضية، ما تقعدش مع الناس اللي هي بتدور على التفاهة، ما تقعدش مع الناس اللي هي كلامها كله ملوش لازمة. لا، اقعد مع ناس ليها فكر، اقعد مع ناس ليها ايه، ليها تكنيكال. اقعد مع الناس اللي تقدر تفيدك، اقعد مع الناس اللي عايزة تستفاد. اتعلم من اي حد، اقل منك اعلى منك في مستواك، اتعلم. مش عيب انك تتعلم، العيب قوي انك ما تتعلمش. خطوة رقم 10 بقى في طريق التميز. خليك دايما متفائل. التفاؤل في عز الأزمة وفي عز المشكلة بيخليك دايما مصدر قوة، بيخليك دايما بالنسبة للناس قدوة، بيفضلوا باصين عليك. لما يكون في مشكلة كبيرة بتبقى انت بنفسك شايفها خربانة، اللي هي مش ملهاش حل، اوعى يبان عليك. خليك دايما مبتسم، وفي عز الأزمة حاول دايما انك تساعد الناس. طيب اساعدهم بمعنى ايه؟ المساعدة بمنتهى البساطة انك تخلي اللي حوالين منك حياتهم افضل. هنساعدهم بأي حاجة باللي تقدر عليه.
يعني لو تقدر تساعدهم بفلوس ماشي، لو تساعدهم بوقتك برضو ماشي، لو ساعدتهم بعربيتك ماشي، بموتوسيكلك ماشي، لو بكلمة طيبة مجاملة، كلمة حلوة ماشي، لو قلت لهم شكرا ماشي، لو ضحكت في وشهم ماشي، كل دي مساعدات. لو قمت له في الاتوبيس او قمت لها وقعدت مكانك او قعدتها مكانك ماشي. الفكرة هنا انك بتساعد، مساعدة بأي شكل من الاشكال حتى لو سهلة وبسيطة. هنا انت مشكلتك مش في الطريقة، انت مشكلتك انك انت فعليا تبقى عايز تساعد. خطوة رقم 10 بتتلخص في حاجتين: التفاؤل وبالأخص في وقت الأزمات، ومساعدتك للغير. مساعدتك للغير دي ليها مليون طريقة ويمكن أكتر، بس انوي وخليها هدف انك تساعد، هتلاقي الطرق بتظهر قدامك لوحدها. دول ال10 خطوات اللي يخلوك متميز. كده بقى انا قلت لك على 10 حاجات يخلوك متميز، لو قدرت تعملهم وتطبقهم في حياتك اكيد هتكون من المميزين جدا. برضو في حاجات اكيد انا مقلتهاش لان ببساطة ما اعرفهاش، هتلاقي غيري بيقولها وغيرنا بيقولها وغيرنا بيقولها. الفكرة انك انت ميبقاش عندك مصدر واحد للمعلومة، خلي مصادر المعلومة عندك كتير ومتعددة، وقارن ما بينها واقرأ وشوف. التميز مش حاجة سهلة، بس في نفس الوقت مش من المستحيلات. انا عن نفسي لو عرفت اي حاجة تفيدك هتلاقيني بقولها لك على طول. لو في حاجة جديدة، لو في حاجة اقدر اعملها تخليني اوصل لك معلومة مما لا شك فيه هعمل كده. حابب قبل ما امشي اقول لك ملخص الحلقة بتاعت النهاردة وكل اللي احنا قلناه. التميز مش هيحصل غير بجمع المعلومات، التميز مش هيحصل غير بتطويرك لمهاراتك، مش هيحصل الا لما تبقى مهتم بمشاكل الناس وتحاول تساعدهم في حلها، مش هيحصل غير لما تسعى وتحاول وتجتهد وما تزهقش من كتر الفشل. مفيش أدنى مشكلة انك تفشل مرة واثنين وثلاثة، بس في الاخر هتنجح، هتكون مميز لو انت عايز تبقى مميز. طريق التميز صعب انما يتمشي. كده دي كانت اول هارية نهريها على الفاضي. لو عجبتك قولي، لو شايفنا في حاجة ما اتكلمناش عنها قولي، لو ما عجبتكش برضو قولي. عملنا حلقة وحاولنا انها تكون مختلفة، وحاولنا نتكلم في موضوع مهم ومحدش بيتكلم عنه. يا رب تكون حلقة مفيدة ليكم، ويا رب تكون حلقة خفيفة عليكم. دمتم بخير. مصطفى.